الألمنيوم، يعني إذا أجاك مضروب. والأكثر شيء تنضرب هي الثلاجة الكونكورد. ثلاجة الكونكورد تنضرب. السلام ورحمة الله عيوني. الثلاجة الكونكورد دائما يضربوها بالسكين. فالبعض يقول له يابا ما ينجح لحام الألمنيوم، يعني ما بيها شيء. تقول لي للزبون أنا ما أقدرها ولا أدبرها، ما أدبرها، فما بيها مشكلة. يعني ليش تخلي تكلف الزبون القاطين؟ يعني تبدل فريزر وتاخذ شغل ايدك مع الكابلري. عموما انت من تنضرب عندك الشباب، من تنضرب عندك الفريزر سكين، انت بالبداية راح تفتح الفريزر تنظفها نهائيا من المي. 2 تبدل الكابلري. 3 تبدل الدهن. هاي انتهيت من عند هالمراحل. راح نتعلم اليوم. انا طبعا هذا ناشر الموضوع، هواي ناشر، لحام الفريزر ولحام الالمنيوم مع النحاس وكلها. راح اعيد اللحام مالته وانتهوا عليه شباب. هاي شباب مثل ما تلاحظون انا ثقبته، هذا الثقب الكبير اعتبرها ضربة قوية. بالبداية شباب لحامك يكون بهذا المادة، هذا اسهل واحسن لك من العود والمساعد. هذا هو يجي مساعد وعود. اللحام سهل. طبعا توجه المنطقة حتى للفريزر تلحمها داخل الثلاجة ما تفتحها. هاي توجه المنطقة عليها نار، وراها راح تنظفها بسهولة. راح نشوفكم العملية شباب. هاي شباب مثل ما تلاحظون تحرقها للمنطقة هاي، توخر الصبغ حتى لو كان تجاري لا تخاف من بعيد. باعوا شباب تحرقها للمنطقة هاي. باعوا نظفها المنطقة بالنار. هسه انا تنظفت عندي. يعني هنا انا لحظة انظف لكم اياها شباب. هاي شباب هسه احنا مثل ما تلاحظون هاي المنطقة حرقناها. اعتبرها فريزر سلط عليها نار لا تخاف حتى لو تجاري. بسهولة راح ينعزل عندك الصبغ. يا شباب بسهولة ينعزل عندك الصبغ. شوفوا طلعت الفافون البيض هذا. شوفوا صديقي هذا بسهولة ينعزل الصبغ، ما عندك اي مشاكل. هاي المرحلة خلصت من عندها. المرحلة الثانية هي مرحلة ان شاء الله هاي شباب هاي نارك. هاي المصلحين ما يعرفون يعني. هاي صديق هاي نارك. هذا اللي طبعا الفريزر تجاري. هاي شباب اللحم وبقطرة لحيم. شوفوا شباب اللحم عندي بقطرة لحيم. يعني شفتوا البث مباشر ما طولت بيه يمكن اقل من ثواني. هذا الثقب انسد. هذا شوفوا ليش متخوف من اللحامة؟ حتى لو تجاري شباب، حتى لو تجاري الحم وجه نارك. هذا الصبغ وجه نار حتى هذا بسرعة يطلع الصبغ، ودقائق ما تطول بيه بهذا العود. تقدر تأكد عليه شوي تخليه يبرد، ورا ترجع عليه شوي تأكد عليه راح ينسد عندك. هسه انا عندي انسد. شوفوه صار مستوى واحد لا صار مجعمر ولا هاي. تحية.